طيب زقفوا لك كرمالي بس لانه هالمرة. هلا انا حبيت شعرك كثير. بس مش غلط واحد يغني كل وقت voix de tête، مش غلط. انت كثير بتغني voix de tête وكثير مأثره بشاديه المطربه الله يرحمها. شاديه بتغني كثير voix de tête، يعني voix de tête، يعني عم تفهم علي؟ Tu comprends français اكيد. Oui oui. ايه انت كثير بتغني سامحتك سامحتك، بتغني فوق على طول. هيدا الشيء هين للمغنى، العالم ما بتعرف انه هيدا فيك، هيدا اريح شيء بالمغنى، انه واحد يغني فالسيتو، الفالسيتو يغني نص صوته، يعني تفسرها اكثر، نص صوت فيك تعربي، فيك تطلع، فيك تعمل déqué، وفيك يعني تعمل خزعبلاتك. بلا لا هيدا تكنيك معروف انه وقت تغني فالسيتو واحد بصير مغنى اهين ما يغني full voice، وقت تغني full voice بصير المغنى صعب، يعني اذا بدك تطربي بصير صعب التطريب على ال full voice من الفالسيتو. هلا انت تكنيكك هذا مش غلط، بس مش كل وقت لازم. حبيتك ولا شديتي؟ كثير حلوة شديتي. في محل شديتي okay شزيتي طلعتي برات المغنى، بس عم بتشدي، ال nuance كثير مهمة بالمغنى، كثير مهم. سامحتك سامحتك بدها هي هيدي الطلعة والشدة وكذا كثير مهمين. Please ركز. الاجنبي، المغنى الاجنبي كله هيك. العرب ما عندهم اياها كثير، ما عندهم هيدي ال nuance الطلعة والنزله، ما عندهم اياها. على طول المغنى ما بيكون في شد، يا عيط عيط يا موتور داير اجره على البنزين كل وقت، ال RPM عم بيعمل هيك، او وحده بتفحفح يعني بس هيك مغنى. مغنى بده يكون فيه ال up down، ال up يعني بده يكون فيه يعني طلعه ونزله، nuance ات، مثل يعني احاسيس. مغنى equals احاسيس. Okay حبيبتي، بدي منك بس هالمرة حلو سهيلة، في تقدم، برافو. انا I'm very happy لانه انا كنت حاطك بال danger zone، هلا شلتك من ال danger zone. انا شخصيا أنا ما بعرف انت كيف ادائك بال éval ات وكذا، بال éval وهيك، بس انا عم بقول انه you're fine. برافو سهيلة، حبيتك.